أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. बेटा मेरी आवाज़ साफ आ रही है आपको? जियारिया। لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن. أو تفرضوا لهن فريضة. ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فري- فريضة. أو تفرضوا لهن فريضة. أو تفرضوا لهن فريضة. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتدر قدره. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتدر قدره. على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. على الموسع قدره وعلى المقتدر قدره. متاعا بالمعروف. طاعة بالمعروف. حقا على المحسنين. حق- حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فإذا طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فرض وإن فقد فرضتم وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وإذا طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فرضتم وقد فرضتم فقد فرضتم وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم
وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو والذي بيده عقدة النكاح إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح إلا أن يعفون أو يعفو والذي بيده عقدة النكاح بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير إن الله بما تعملون بصير अब दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن कसम आपकी आवाज कट गई है फरिए बेटा आवाज आ रही है आपको कसम आपकी आवाज कट गई है बेटा अब आपको आवाज आ रही है जी अब आ रही है नहीं आ रही वो पहले कट रही थी अब ठीक हो गई है जी अब हो गई है ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. ومتعوهن على الموسع فقدره وعلى المقتر على قدره. على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. على الموسع على الموسع قدره وعلى المقتر فقدره. وعلى المقتر قدره. وعلى مقتر قدره. متاعا بالمعروف. متاعا بالمعروف. حقا على المحسنين. حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم. बेटा आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है। وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم. तो दोबारा पढ़ा था। वइन आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है। وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم. فقد فرضتم لهن وقد واو है शुरू में. وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو والذي بيده عقدة النكاح إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. إلا أن يعفون أو يعفو والذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى. وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم. ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. إن الله بما تعملون بصير.